وسط ميت عاص لربما قال: حملوا على النعش الحزين جسدي وهم يتثاقلون، خطواتهم تبكي على درب الأخيرة في سكون، يبكون بعد حبيبهم وكأن جمرا في العيون، وتراب قبري قد أهيل وصرت في لحدي سجين. وتمر أيام على دفني كأم مرت سنون، لا جار لي إلا التراب وبعض أشلاء الغصون، وحدي أنا وحدي معي زاد قليل والشجون، وتركت ما قد كان لي فالمال بعد لمن يكون. وكتاب عمري قد طوى صفحاته سر المنون. وإذا جرى ذكري دعوا وسرورهم لا يقطعوا، فكأنني حلم قديم أو هم لا يذكرون. الدنيا كعادتها بموعدها الخير.